اي غرامة جاتو شي واحد هنا في اسبانيا من عند ال juez، حذاري ثم حذاري. 6 شهور جاوبوني denegado. علاش؟ على واحد الحساب، واحد multa، كانت عندي واحد multa ocupa كنت كنخلصها. كنتي في الدار ديال البنكه داخل ليها وعطاوك multa. خويا، اشرح لينا وشحال عطاوك ال multa. فاحنا ضد ال ocupa وفي نفس الوقت بغينا البديل. الناس ما هارباش من الكرا. فالاخ ياسين، اسم مدينة ومداخله مجددا. انا ياسر من برشلونه، بغيت نسقسيك الله يرحم والديك على دفعت شهر 11 2024 وبين 6 شهور جاوبوني denegado. علاش؟ على واحد الحساب، واحد multa، كانت عندي واحد multa ocupa كنت كنخلصها، ولكن كنت كنخلصها عملت لها. بغينا نستافدو اخويا، بغينا نستافدو. راه شحال من واحد قال لك انا في الدار ocupa وما داروا ليا والو كذا. بغينا نستافدو، بغينا نستافدو اخويا، بغينا نستافدو. شحال عطاوك في ال multa؟ كنتي في الدار ديال البنكه داخل ليها وعطاوك multa. خويا، اشرح لينا وشحال عطاوك ال multa باش يعرفوا الناس العواقب ديال هادشي اللي ياثر لهم على الوريقات. هما عطاوك denegado على multa، على multa. Multa كان في الدار ديال البنكه. ياسين في برشلونه، ياك اخويا ياسين؟ انت في برشلونه؟ برشلونه، sí. كيفاش اخويا؟ احكي لنا اخويا، بغينا نستافدو. الدار ديال ocupa وجاني ال juez وتحكمت، ولكن تحكمت لي multa 240 الاورو. وعلاش ما تخلص 240 الاورو في دقه؟ انت دابا شحال انت ساكن فابور، جا حكمتي، ما ظلموكش، كنتي في الدار ديال، كنتي محتل واحد المنزل لظروف ما، لان ما كاينش الكرا وكذا. حنا عارفين داك الشيء، والجمعيات والمنظمات راه تيدافعوا على هذا الشيء، تيدافعوا على الناس ديال ال ocupa. علاش؟ لان اللي تيتحمل المسؤولية هو الدوله. راه بيدرو سانشيز حنا راه عزيزين عليه وعزيز عليه، وكان المشكل السكن خصو يحلوا لينا كمهاجرين، لان حق السكن حق من حقوق الانسان. حنا ما تنبغيوش الناس يحتلوا الديور ديال الناس، وفي نفس الوقت تنطالبوا من الحكومة اللي هي اشتراكية تدافع على الطبقة العاملة باش تشوف حل ديال هذا السكن. وعدونا ب 30,000 منزل للسكن الاجتماعي، تشوفوا حنا في الجزء الاخير من سنة 2025 ما شفنا لا سكن اجتماعي لا والو. بالعكس، تنشوفوا ارتفاع ديال الاثمنه ديال العقار، وتنشوفوا بان الكرا ما كاينش، وتنشوفوا مشاكل ديال الكراء، وكاين حالات الناس يتواصلوا معايا في الخاص على هذا السكن هذا. فاحنا ضد ال ocupa وفي نفس الوقت بغينا البديل. الناس ما هارباش من الكرا، الناس باغا تخلص الكرا. بغينا الحكومة تشوف حل. حنا كمهاجرين طبقه عامله تحتاجونا باش نجنيو القرعة ونجنيو مطيشه ونخدموا في جميع القطاعات، في جميع المجالات. النساء تيخدموا، ولكن شحال من وحده بغات تكري باش دير تجمع الراجل لوليداتها، ما كاينش الكرا. هذا راه مشكل خصنا نناضلوا عليه. كمل السياسي، تفضل. وعطاوني 240 ديال الاورو، قسمتها كل شهر كنخلص لهم 24 اورو في الشهر، وكانت باقي لي فيها شي 90 الاورو. في الاخر جاوبوني denegado على حساب ديك هما عطاوك في الغرامة ماليه انت 240؟ 240 اورو، نعم. ننصحك اخويا، انت ما خلصتيهاش، مشيتي قسمتيها بحال هكا. اي غرامة جاتو شي واحد هنا في اسبانيا من عند ال juez، حذاري ثم حذاري، تنسطر عليها بالستيلو احمر وخضر، من عند ال juez ديال 240، 500 بحال هكا، ما عندك ما تقسم فيها، تسلف وتكلف وخلص ليهم ديالهم، d'accord؟ ودابا، نعم، ودابا على حساب يا خو خصني نتسنى حتى 6 شهور عاد نقدر نمسح، حيت هو عندهم قالوا لي كتبقى 5 شهور، 6 شهور عاد خصني يمكن لك دابا تمسح penal. نعم، دابا انت رفضوا لك، دفعتي الوريقات رفضوا لك، تفاجئتي بانك ال multa اللي ما خلصتيش، اللي عطاك ال juez بسبب ضرب ocupa، عطاوك denegado الوريقات، ياك السياسيين؟ هادشي اللي قلتي لي. نعم. الحل ديال المشكل ديالك شنو هو؟ اولا باش تخلص ديك العقوبة ديالك، شو شحال عطيتيهم، شحال قطعوا لك، شحال باقي يساليك، تحيد ديك الغرامة عليك، d'accord؟ من تتخلصها تتسنى، تمشي تدير، تتسنى واحد 6 شهور باش تدير ال cancelación antecedentes penales، يعني الغاء السوابق العدليه، وتسنى الجواب. من بعد 6 شهور تدفع لهم ديك الطلب، تتسنى شهرين، 3 شهور، 4 شهور، 5 شهور، 6 شهور، عاوتاني يجاوبوا. يعني ضيعتي عام بسبب هاد ال 240 اللي ما خلصتيهاش نهار ما يعطيها لك الفلوس. نعم، هذاك هو السبب. هذا ما عنديش حق فين نتسنى 3 شهور. اخويا، سير خلص الغرامة. خلصت، كنبغيت نخرج ديك الحكم ديالي، قال لي خصها 5 شهور عاد تقدر يخرج لي penales، عاد تقدر تمسحو. اه، خاصك تسنى 6 شهور عاد تدير ال cancelación antecedentes penales. وكاينه العقوبات السجنيه، كاين اللي تيدخل الحبس مثلا مده ديال 6 شهور او عام وتيخرج، هذاك راه خصو يتسنى عامين عاد يقدر يدير ال cancelación antecedentes penales. حمد الله وشكرو، عندك انت غرامة delito leve، يعني جنحه خفيفه، d'accord؟ نعم، sí، نعم. وهادشي اللي كاين السياسيين، خلص ال multa. تسنى لمدة 6 شهور، دير ال cancelación antecedentes penales، وهذه المدة الزمنية تجنب فيها المخزن حويطه حويطه، وان شاء الله يوفقك الله. شكرا سي انس، الله يحفظك، شكرا. يلا خويا ياسين.